السلام عليكم اخوان المشاهدين والمشاهدات. اليوم ان شاء الله غادي نصاوبو دوبل شوكولا. دوبل شوكولا نحتاجو فيها لاباط ديال الكحله، لاباط السوداء. نحتاجو هنايا نص كيلو ديال الطحين، وغنحتاجو بودر كاكاو غبره 100 غرام، وغادي نحتاجو هنايا السكر 80 غرام، وغادي نحتاجو الزبده 50 غرام، الزبده النباتيه. نحتاجو هنا 50 غرام ديال الزيت، الزيت النباتيه. ونحتاجو هنايا الملحه 15 غرام، اسمحوا لي يا ربي 10 غرام. والخميره غنحتاجو فيها 15 غرام، 10 غرام ملحه 15 غرام ديال الخميره. وغادي نحتاجو عاوتاني البودره ديك الغبره، الا لقيتوها ما لقيتوهاش ماشي مشكل، ما ديرش غبره ديال خاصه بالبولونجري، واحد 2 غرام. على بركه الله دابا غادي نعجنوها. هاد لاباط هادي حتى هي بحال ديال الكرواسه، هي من الكرواسه بالنسبه لي عجن الكرواسه، ياخد منه واحد شويه ويدير ليها البودر، ولكن لا دار لها البودر خصو المهم هاد العجينه ديالتها. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم هاد دوبل شوكولا، تتجي رائعه. وما تنساوش الاشتراك، وبالنسبه للناس اللي جداد ما ينساوش يتابوناو عندنا ان شاء الله، ويديروا جيم. ومرحبا بهم الناس كاع الجداد اللي دخلوا عندنا، مرحبا بهم بزاف. خصوصا تحيه بزاف للمصريين اللي داخلين عندي والمغاربه تا هما داخلين، وشي جزائريين مرحبا بهم. ونتمنى ان شاء الله هاد القناه تستافدوا فيها ان شاء الله مزيان. وما تنساوش الاشتراك وتشتركوا مع الاصدقاء ديالكم. هانتوما كيفاش نعجنها. ومرحبا بالجميع، ونتمنى ان شاء الله يدخل عليكم رمضان بالصحه والسلامه وبالعافيه اللهم يسير ان شاء الله. دابا غادي نحبسو نقلبوها تولي العجينه تولي مطاطيه ان شاء الله، حتى هي تنقلبوها واش تتيره ملي تكون بحال هكا، تكون خفيفه ومطاطيه. نزيد ليها واحد شويه ونحيدها تولي بحال المسكه. وان شاء الله نتمنى يكون كلشي تيفهم هاد الهضره ديالي واللغه ديالنا، حيت المغاربه راه تيفهموها، والمصريين ولا الجزائريين تما خوتنا الجزائريين تيفهموها، المصريين يقدروا يفهموا ما نعرف. المهم نحاول نوصل لهم بشويه بشويه. المهم من بعد ما عجننا نديروها تبرد. بعد ما بردات ها هي جبتها، وغنديرها نجبد الباطو اللي ديال الكرواسه ديجا موجد، ديما ديجا عندي.
نسرحها بحال الطريقة هادي. انتبهوا مزيان، راه تنحاول باش نوصل لكم ونشرح لكم مزيان باش ما تكونش عندكم شي خطأ بإذن الله. تنطول شوية الفيديو باش تستافدوا، متنبغيش ندير داكشي المزروب. انت من بعد ما هداك غنجيب، من بعد ما سرحنا داك العجينه نحطو فوق الباطو. بالنسبه للناس اللي ما جداد اللي دخلوا ما شافوش الطريقه ديال الكرواسه تنصابوا الاولانيه، يرجعوا للفيديو القديم باش يعرفوا كيفاش تنصابوا الباطو، كيفاش تنتولوا، كيفاش تيتعجن. والناس اللي ديجا شافوه راه يعرفوا كيفاش. دابا وريتكم الحلقه ديال هاد لاباط السوداء، العجينه السوداء. نرشو الدقيق باش ما تلصقش لينا. هانتوما كيفاش. انتبهوا الطريقة جد سهلة ان شاء الله، بالتوفيق تعجبكم وتتجي رائعة في المذاق. نقسمو على نصفين. نحاولو نسرحو بهاد الطريقة هادي، نعرضو واحد شوية باش نقسمها على جوج. نتابعو مزيان العرض. دابا نديرو الطول. نشرحوها مزيان بطريقة جد رائعة، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم. بالتوفيق. نعاود نأكد لكم بالنسبة للناس الجداد يدخلوا عندنا ما ينساوش الاشتراك مع الأصدقاء ويتابوناو. ومرحبا بالجميع ان شاء الله. توفيق ان شاء الله وتستافدوا معنا ان شاء الله. ودعموا القناة مزيان وشاركوها مع الأصدقاء باش نبقاو في التواصل ونبقاو إن شاء الله نزيدو الفيديوهات. ونتمنى رمضان يدخل علينا بالصحة والسلامة إن شاء الله ويرفع علينا هاد الوباء هذا، وإن شاء الله كلشي يرجع بخير وعلى خير، ونرجعوا للحياة الطبيعية بإذن الله. هانتوما تنطويوها على جوج بهاد الطريقة باش تنطراسيو باش يجي. ان شاء الله نتوما بهاد الطريقة. ركزوا معي، ركزوا مزيان ان شاء الله. كلشي على التركيز. نجيبو هاد الشوكولا لي باطوني تيتباع في المحلات، خاص بالبتي بان، 10 دراهم باكية، 12 درهم. هانتوما كيفاش تكون.
نشدو بها العبار، هانتوما بهاد الطريقة هادي على حساب البتي بان. ركزوا التركيز ان شاء الله، ركزوا باش تعرفوا كيفاش تطبقوها مزيان. طريقة سهلة جدا. هانتوما شوف الطريقة، تنديرو جوج شكلاطات، اثنين، ونجيب الساروت في الوسط. طريقة جد سهلة. هانتوما ما نزيرش، بشويش، هانتوما بشوية، ها الساروت يكون في الوسط. طريقة جد سهلة. نتوما ركزوا معايا مزيان. الثالثة شوية، اثنين، هكا. طريقة جد سهلة، وبالتوفيق إن شاء الله. بالطريقة. هانتوما ركزوا مزيان، ركزوا. طريقة جد سهلة. هانتوما هاهي. اللهم يسر. وإن شاء الله في حلقة جاية ندير لكم حاجة مزيانة عاوتاني، شي حاجة اللي تستافدوا منها إن شاء الله. وما تنساوش، نعاود نقولها لكم من هذا المنبر إن شاء الله، ما تنساوش تشاركوا معايا وتنشروا ليا الفيديوهات باش يتزادوا المشاهدين والمشتركين. نجيبوا الطاوة ونستفوهم بهذه الطريقة هذه، ونحاولوا نبعدوا باش ما يتلاصقوش، نبعدوا باش ما يتلاصقوش بهذه الطريقة. نجيب واحد الموس لازيزوار باش نزوقها. هانتوما شوفوا، ركزوا، حشراتها بهذه الطريقة هذه. وتنشكر بزاف المصريات اللي تواصلوا معايا ودخلوا لهنايا عندي، والمغربيات تا هما، والجديد كاع الناس اللي تيدخلوا تا هما تنشكرهم.
وعلى التعليقات ديالكم الزوينه. تنشكركم هانتوما بشويه، ركزوا معايا بشويه بهاد الطريقه هادي. دابا نجيب نصاوب كرواسون شوكولا. هاد الطريقه ديال كرواسون شوكولا كيفاش تجي حتى هي ساهله، تتعمر ملي تطيب تتعمر. شوفوا نتوما باش بغيتو تعمروها، تعمر بنوتيلا، شوكولا نوتيلا ولا غانا الشوكولا. المهم ممكن تعمروها بنوتيلا حتى تطيب، تتقبوها من الوسط وتتعمروها. دابا نوريكم الطريقه كيفاش تعمر، ولا تخليوها سامبل، تبقى اختيار ديالكم. من الاحسن تعمر تعطي واحد المذاق رائع. حاولوا بحال هكا باش نديرو واحد الشبر، نزيدو شي 3 الصباع بحال هكا، 2 الصباع في العرض. طريقه سهله هانتوما. هانتوما كيفاش تجي ساهله، نقطعو مثلثات. ركزوا معايا مزيان، طريقه سهله جد سهله. هانتوما مثلث على شكل مثلث، نقطع على شكل مثلث. وبالنسبه للناس اللي ما شافوش الناس الجدد اللي تابوناو، اللي ما شافوش الطريقه ديال الكرواسه الباطو كيفاش يرجعوا للفيديو القديم السابق، الفيديو السابق، ويشوفوا الطريقه ديال الكرواسه كيفاش تتعجن، كيفاش تتوار لي توار ديالها، كيفاش تحضر. هذه الطريقه ديال لاباط السوداء كيفاش، بهذا الشكل، هذا الموديل كيفاش يتصاوب. هانتوما الطريقه كيفاش ندير، طريقه سهله. نحاول نبسط لكم. هانتوما نحاول نبين لكم مزيان. تلويوها بشويه بهذه الطريقه وتجي نيشان بشويه. تبداو شي شويه بحال هكا طولها. هانتوما بشويه طريقه بشويه. هانتوما بطريقه، هانتوما نبين لكم ها كيفاش يجيو قد هادي قد هادي قد هادي، توازي قد قد باش تعطي الشكل مزيان. من بعد ما صاوبناه دابا غادي نستفو نديو يخمر. من بعد ما خمروا لينا هما، دابا ندهنوهم البيض.
ركزوا معايا دابا عندنا بالطريقة هادي بالبيض. دابا نجيب حتى الاخرين ندهنهم. بعد ما دهنتهم غندخلهم نطيبهم في الفران 180 درجة الحرارة ربع ساعة ونوريها لكم. من بعد ما طاب لينا هو نتوما كي تشوفوا كي جاو. بالصحة والراحة، وما تنساوش الاشتراك ودعم القناة. هما جاو رائعين. هانتوما نبين لكم الكرواسون. هاهي الكرواسون، هاهي مقطعة لكم هنا كيفاش تجي. هانتوما كي تجي بالصحة والراحة. ان بتي بان الشكل النهائي ديالو. هاد الكرباصة هادي تقبوها من التحت وتعمروها. انا نوريكم كيفاش ديروا ليها. نوريكم الشونتيو. نجيبو الموس من بهاد الطريقة هادي وديروا لها نوتيلا من داخل ولا شوكولا بشي بهاد الطريقة. ديرو بشي ساك، شي ميكا ولا شي بوش، عمرو من الداخل مزيان بهاد الطريقة. وبالصحة والراحة، وما تنساوش الاشتراك ديالكم ودعم القناة. ونتمنى تكونوا استفدتوا وعجبكم الفيديو. وما تنساوش اللايك نعاود نقول لكم اللايك وتفعيل الجرس والمشاركة مع الأصدقاء. ونتمنى تكونوا بصحة جيدة إن شاء الله. هانتوما اللهم يسر. كرواسة رائعة، كرواسة ديال المخابز. بالنسبة وريتكم أسرار ديال المخابز كيفاش يتصاوب. ونتمنى تكونوا بصحة جيدة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.